ردت له قالت له خليني جقارة بشفك المتعوب. خليني جقارة بشفك المتعوب ورثني عليك يا فك ساعة الخنقة واحرقني قبل لا تحترق لك روح واشهدني لو انت ارتاح بالشيخ. واحرقني قبل لا تحترق لك روح واشهدني لو انت ارتاح بالشيخ. صحت لك وانا صوتي يضيع من اشتاق. صحت لك وانا صوتي يضيع من اشتاق بحيث اليم ما يسمع من الحرق. صحت لك وانا صوتي يضيع من اشتاق بحيث اليم ما يسمع من الحرقه. وطحت من قاله وانت تميل مثل الميل على واد ما تميز البوسه والطقه. وطحت من قاله وانت تميل مثل الميل على واد ما تميز البوسه والطقه. وسديت الحديث وقلت ولفي يموت اذا يجرحني لو حسام تمدنقه.